السلام عليكم خالي. ولد، الله يساعدك. حبيبي. عمي، انت مو على باب الله تاكسي؟ يابا، شو تسوي؟ ماك شغل يا عمي، صيام، نايمين. اي، تقوم توكل بالله وديني تاكسي. إيه، وين رايح؟ تبي تروح تنام ترتاح؟ غير عندي شغل خالي. يا اجل الشغل يا عمي. يا ادري. وين؟ شنو ادري شنو، قضيها نوم احنا برمضان، نطلع على باب الله. يابا، ماك شغل، شو تسوي؟ نايم صايم. يدري شو تودي اكل لاهلك على الفطور، غير تطلع الله تشتغل. الله رزاق، الله رزاق، هسه انت مو رزق. الله يرزقك، الله يرزقك. يلا قوم وتوكل بالله، زيونه خالي، زيونه. لا، زينة بعيدة. شنو اللي زيونه خالي؟ هو مكان شغله هناك. انت تسوق، ما بيها حيل ترى. تسوق شنو خالي؟ هاي ما شايف هيك تاكسي، انا ابغى اعطيك كروه وانا اسوق. شكو عندك؟ هسه مو زين راح اوصلك عمي. الزيونه. حتى انت وين ما تيجي تطلع ويا درابين بكيفك. هذا اسوق، انت تعطيني كروه. لا يابا، غير على باب الله دي. يجي باب الله نايم. عيني ذاك السوق. بعدين انت تقول حرك واحد يلبس قبوط وشفقة هاي. أيوة، شمس، كبوس. شمس. عيني. عيني. توصل ان شاء الله. ايه. ها، وخليها على الرصيف. إيه. كان زين في إيه. يعني ايه. اطبقها وخلي لي الكروه والله وياك. يلا توكل بالله. هاي. بسم الله الله، بسم الله الرحمن الرحيم. تاخذ 10. بس خاف خالي يشوفوني الناس عبالهم اني. تاخذ 10 خالي. شنو 10؟ 10,000. لا يابا، هم انا اسوقها مع 10. عمي، راح اخليك السوق وبراحتك وبالدرابين تروح من هنا وتجي من هنا. عمي، مو زين دا اسوق، الله تخاف يشوف يخليك. لك كروه، تخاف يشوف لك كروه. ايه. مساعدة يمك. ايه، ما يشوفوك انت نايم. ايه. اعطيك 7، واذا نشوف كروه على الدروب ناخذها بيش ناخذها.